إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن ما سبق لنا من ذكر أواخر سورة الحشر التي هي سورة تهز القلوب بتلك الموعظة التي وجهها الله سبحانه وتعالى لعباده بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. تكلمنا على الخطاب لما خاطب الله عز وجل الذين آمنوا حتى يعلم الإنسان أن لا يتجرد من الخطاب. يعني لما يتكلم الله تبارك وتعالى مع الناس في القرآن الكريم لا تقل هذه على فلان ولا هذه على قريش، أو هذه يريد الله بها أن يتكلم على فرعون أو قارون، فكلنا مخاطبون. وهكذا يصلح القرآن الذات نتاع الإنسان. كذلك إذا سمعت الإمام يتكلم أو سمعت خطبة أو قرأت كتابا أو سمعت درسا، فإنك دائما وجه الكلام لنفسك أنت، ولا تقل جزاه الله خير أعطى لهم طريحة اليوم، أو هدر كلام شباب ما شاء الله، أو ما خلى لهمش، أو هدر عن نساء ونساء يقول لك هدر على الرجال، وكل واحد ماذا به هو يخرج سلامات. نعم، كل كلام وجه لنفسك. ولهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم تصوروا أن ابن أم عبد اللي هو عبد الله ابن مسعود الذي كان يقرأ القرآن على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال في قوله في سورة النساء: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. تفطر قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم، بكى عليه الصلاة والسلام. والصحابة كانت تهزهم آيات كقول الله تبارك وتعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. وكذلك كانت تهزهم آيات من بين الآيات: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. هنا ربي يتكلم عن الكفار ويتكلم عن المنافقين. وش دخل الصحابة اللي راهم خايفين من الآية هذه التي كان يقرأها الصحابة فكانوا يغمى عليهم؟ اسم الناس كانت تقرأ هذه الآية قول الله تبارك وتعالى لما هو ينذر الناس الذين سيكون شوشتوا علينا بالماء هذا والله. فالله سبحانه وتعالى ينذر من؟ ينذر الناس: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. الصحابة وش دخلهم؟ هم رضي الله عنهم ورضوا عنهم، مع ذلك كانوا يتأثرون بتلك الآيات حتى يعالج الإنسان نفسه. ولهذا احنا محتاجين إلى رجوع إلى النفس، مخاطبة النفس، محاسبة النفس. ولهذا الله عز وجل لما يقول: يا أيها الذين آمنوا، أو يقول: ألم يأن للذين آمنوا، أو يقول: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، أو يقول: اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. يجب علينا أن نستعد. وسبحان الله، رحم الله ورضي الله عن عبد الله بن مسعود الذي قال: إن كنا إذا سمعنا قول الله يا أيها الذين آمنوا أرعينا له أسماعنا، فإما خير، إذا كان خير رانا نمتثله وراه في خير كبير، وإما شر فإننا نتركه. هذا هو كان عبد الله بن مسعود يقول هذا الكلام. سمع علاش يا أيها الذين آمنوا؟ معناتها نعم مستعدين، أمرنا يا الله، ما دام قلت يا أيها الذين آمنوا رانا معاهم، قل لنا ماذا تريد، ما تريد منا فنحن نطبقه الآن. ولهذا سبحان الله، فإننا لما نقرأ قول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، فنجد أن تقوى الله هذه لها مقامات، عنده مقام الإنسان فيها، وهي صلة بين الإنسان وربه، هي التي بهذه الصلة تحمل الإنسان على طاعة الله وترك المنكرات، يعني فعل الأوامر وترك النواهي. وزيد على ذلك بماذا؟ على أنك تفر من الله إلى الله. شو تهرب من عند ربي تروح عنده. وقلنا حنايا كل من خفته هربت منه إلا الله، فإنك إذا خفت منه ففروا إلى الله. وهذا قال الله عز وجل بعد ذلك: ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وقد تكلمنا على هذا المقام وقلنا أن هذا هو رأس المال، هذا هو الذي سيحتاجه الإنسان. ولهذا كل ما تترك أنت خلفك من الميراث فإنك ستحاسب عليه من أين أتيت به.
ولكنك لن تملكه، سيتمتع به غيرك، وستنتقل الملكية شئت أم أبيت، ستنتقل الملكية إلى غيرك. والله سبحانه وتعالى من عجيب تقدير الله وتشريعه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا وصية لوارث. لا وصية لوارث، يعني الإنسان كي يكون حيموت ويوصي يقول لهم اسمعوا انت الولد ديما جهة طريق، وهذيك خذكم تدي لهيه، وخوكم فلان عطوا له هذيك لهيه وكذا. وبعد كي يموت هذاك الميت الله يرحمه مات راح، يجوا ولادو يقول لك انا بابا قال لي فلان يدي جهة الطريق كذا، نقول له كلام تاع باباك راح معاه في القبر، لا قيمة له في الدين. هو وارث، ربي يقسم الورث نتاعو، انت واش دخلك تقسم؟ يقسموا ويديروا يستهموا بيناتهم، ولا دخل لك انت. تقول لي التراب تاعي ورزقي وانا بنيت وانا كذا نقسم لوليداتي، ما تدخلش روحك، ماشي تاعك خلاص تمت. مور الموت نتاعك ربي اللي يقسم، الله يقسم سبحانه وتعالى، حتى تعلم ان هذا الملك هذا مؤقت. علاه ربي درنا هذه الامور هذه؟ باش ما يبقاش هذاك التعلق، تجذر القلوب في الدنيا. عيش منها، خذ منها ما شئت، كل واشرب كما قلنا لكم في الدرس الماضي. يقول العبد مالي مالي وليس له من ماله، يعني في الدنيا ما عندك والو إلا ما لبست فأبليت وأكلت فأفنيت، ما كاش حاجة، كاش حاجة أخرى. أنت واش عندك؟ تسوى طباصة اللي كليتهم نتايا، وبالك عندك ملايير توكل الجزائر كاملة، بس حتى تسوى طباصة اللي كليتهم ماش تاكل كاع الدنيا أنت، وأنت تسوى الفراش اللي رقدت عليه، وأنت تسوى اللبسة اللي لبستها، وتسوى نتايا الماكله اللي كليتها وخلاص والسلام عليكم. هذه الدنيا تاعك نتايا، ما تقدرش. شحال عندك دريسينغ، شحال فيه 100 مليار تاع لبسه، راك لابس لبسه واحده واقف ويطنب لبسه واحده، ماش تلبسها كاع على مره. وزيد بزياده كاين شحال من انسان، شحال من حاجه في حياته والله ما استعملها، والله ما استعملها. وحضرت انا قسمه لاحد احدى الناس، لبعض اخواننا، حضرت القسمه بين الذكور والاناث، وقد افرغوا كل الالبسه نتاع المورث نتاعهم، الاب نتاعهم، وافرغوا كل الاجهزه نتاعو. شحال من حاجه محطوطه في الكرتون، يقول لك عنده 20 سنه اللي شراها وخبيها ما استعملهاش، وهذه اللبسه ما استعملهاش، وهذه مازالت بالتيكي تاعها، وهذه انت شريت بصح ماشي تاعك، راك خليت لغيرك والله ما لبستها. ولهذا احنا في الدنيا هذه نلبسوا، كلوا واشربوا، كل واشرب من غير اسراف ولا مخيله. عندك زوج خطوط حمراء، ما تبذرش، ما تصرفش في الفراغ هكذاك برك. والامر الثاني وش هي؟ ما تزوخش، ما تكبرش، من غير اسراف ولا مخيله. ومن بعد لك الخير، اركب المراكب اللي حبيت، واسكن وين حبيت، وزين دارك كيما حبيت بحدود الشرع بطبيعه الحال، والبس اللباس اللي حبيته، كل واش حبيت يا خويا بصحتك، ما كاينش مشكل. ولكن دير في بالك بلي فوق هذا المقدار ما عندك فيها شيء. بعد تقولنا اين مالي؟ نقول لك الا ما قدمته، ورينا واش قدمت، واش مسحت من دمعه، واش رفعت من كربه، واش وسعت من ضيق. اعطينا برك هذه الامور، نقول لك هاو المال تاعك الحقيقي الذي سيبديه الله لك تبارك وتعالى. يا عبادي انما هي اعمالكم اوفيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله. احمد الله على التوفيق انك عرفت وين تخبي دراهمك، وهذه هي المعنى تاعها، خبيتهم عند الله. فانما هي اعمالكم اوفيها لكم، يعني نعاود نرجع لك غير خدمتك، انا ما حنزيد لك والو. فمن وجد خيرا فليحمد الله على ان وفقك للعمل ووفقك ان تقبل منك. قادر تمد يقول لك ربي انا ما تقبلش منك، سالني. تقدر انت ربي تدخل روحك، انما يتقبل الله من المتقين، فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر. سألوا انت تقدر تدخل روحك؟ قال ربي انا بنيت جامع وخسرت 50 مليار، ولكن ما تقبلتش منك. ومن بعد واش دير له؟ دير له كور، واش راح دير؟ تشكي به؟ واش راح دير ربي نتايا؟ ما حبش يتقبل منك. ومن بعد فاذا انت كي تخدم خدمه هذاك توفيق من الله، ربي اللي يسهل لك باش ما تكونش عندك تحس روحك درت مزيه. ومن بعد كي هذيك الخدمه يوم القيامه تلقاها بلي تقبلت، خير كبير، وتحمد الله انك قدرت تدير الخير، وتزيد تحمد الله ان الله تقبل منك هذاك الخير. ونقعدوا دائما فقراء، يا ربي غير يتقبل برك. لو كان نجي نفكروا بهذا المقدار، كي دير الخير ما تتعالاش على الناس، كي دير الخير ما تمنش على الناس،
ما عندناش من على الناس. حنا واش نديروا سواء حاجه معنويه، انت هديت انسان ولا نصحت انسان وذاك الانسان تاب وكذا، واش عندك انت فيها هذه؟ انت وريت، ما تعرف بالك ربي كاع ما يتقبلش منك، بالك هو يدخل الجنه انت تدخل النار. ما تقولش تقول انا هذاك تاب على يدي، انا وريت له انا كذا، ولا مديت وكلت انسان ولا لبست انسان ولا ربيت يتيم، ولا تقدرش غدوه هذاك انا كبرته وانا هذاك انا وكلته وانا كذا. يا ولدي غير ربك، ربي سبحانه وتعالى برك يتقبل منك يا راجل. احمد الله لا تقبل منك الله، تبقى دائما فقير وتترجى الله على ان يتقبل الله منك. هاي جابتنا رجلينا لهنا الجامعه، جابتنا رجلينا لهنا، بصح في الحقيقه ماشي رجلينا اللي جابنا توفيق الله. وكان يرفع علينا التوفيق تاع ربي نصلوا المغرب وفي العشاء نرتدوا، ما نصلوش العشاء، ولكن توفيق الله وثبات الله جابك هنا. ومن بعد كي تأدي هذه الصلاة هذه باش ما يدخلكش الكبرياء، غير ربي يتقبل منا برك، غير هذه الصلاة هذه يا ربي تقبلها وتجاوز علينا. ومن بعد تولي تبقى دائما تحلل. هكذا ابن القيم قال في مدارج السالكين، قال هكذا العبد يتخبط ما بين التوفيق والقبول، ويبقى دائما متواضع، دائما يا ربي غير ربي يقبلنا. تولي حتى تشوف واحد سكران وانت تصلي ما يجيكش الكبر والعجب، تقول انا شوف انا يا خير منه، تقول يا ربي يتقبل مني، لو كان ما يتقبلش ربي مني راني معاه سكن في جهنم. ولهذا الانسان يتعلق قلبه بالله توفيقا وقبولا، فليحمد الله، قال الله تبارك وتعالى في الحديث القدسي. وثم قال الله تبارك وتعالى، قال ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله، زاد عودنا المرة الثانية واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وش معنى هذه الكلمة؟ أي بمعنى هذا التأكيد الذي يعززه، يعني أعطانا السبيل لتقوى الله. وهنا تعرف لي القرآن شفاء. ما هو الشيء الذي يحمل الإنسان على تقوى الله؟ اتق الله حيث ما كنت، يعني البلاصة اللي تكون فيها، المكان اللي تكون فيه، والزمن اللي تكون فيه، زعفان فرحان كيما يكون الحال، مشومر عندك ما عندكش، خدام ماشي خدام اتق الله، مريض صحيح اتق الله، في سفر في حضر اتق الله، فرحان غضبان اتق الله، في كل حالة اتق الله. هنا الآن أنت الآن في تقوى الله تاعك هدايا، تقول أنني حاب نولي نتقي الله، أعطوني حل. قل لك الحل الوحيد باش دائما تولي تقوى الله فيك وش هو؟ أنك لازم تركب واحد الكاميرا، كاميرا تعسك، هذه يسموها المراقبة الربانية. المراقبة الربانية، يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في السماوات، من حبة فتكن في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله. يعني مش تدير ربي ينظر إليك، عليم بذات الصدور، محيط بعباده سبحانه وتعالى، بما تعملون محيط، بما يعملون محيط، وأحاط بكل شيء علما، رقيب حسيب شهيد. وهذو مراتب الرقابة ذكرناهم في المقامات اللي فاتوا، ما يسموهم مراتب الرقابة تاع الله تبارك وتعالى. انت كيما تقول انت يا هذيك الكاميرا مداين كاميرا منا، واحد اخرى اش دي، واحد اخرى 4 كا، واحد اخرى كذا، تهرب من هذه تجيبك هذه، هكذاك. ربي عز وجل بصير وعالم، ولا كان تقول بالك معليش عالم نروح نغلق الباب انايا، بصيره ويشوف فيا نغلق الباب. بصر الله تبارك وتعالى يا حسره. نقول لك ما لا نزيد لك، بصر الله عز وجل لا تحجبه شيء. والامر الثاني تقول ما لا خلاص هو يشوف فيا، ما لا نديرها داخل في قلبي، في قلبك الداخل عليم بذات الصدور ثاني، واحاط بكل شيء علما. وزيد واش كاين؟ يعني باك تقول باللي باك ولاهي مع هذوك اللي يديروا في المعصيه درك انا نغفل عليه، ولا احاط بكل شيء علما، لا يحجبه شيء عن شيء، ولا صوت عن صوت، ولا حركه عن حركه ابدا سبحانه وتعالى. يعني دير في بالك باللي الله عز وجل شهيد ورقيب سبحانه وتعالى وحسيب. ولهذا لما يعلم الانسان بهذيك الرقابه الربانيه يولي يسقم نفسه. ولهذا قال الله عز وجل ألم يعلم بأن الله يرى، الرقابة تاع ربي سبحانه وتعالى. وهذا الذي يبين لنا حركة الناس في الحياة اليومية، حركة الناس في الحياة اليومية. احنا احترامنا مثلا لإشارات المرور، ما نكذبوش على انفسنا، نقدروا نحرقوا إشارة ولا زوج ولا 3، بصح لو كان هذيك الإشارة اللي موالف تحرقها يقول لك عمك غير ما تجوش، راهم الفوق راهم يستناو مخبيين من الدوره، وتجوز انت ما يجوزش. راهم يقول لك عباك اللي يحرق ستوب، اما تما لي موطا راهم مخبيين،
واش دير نتايا؟ تحبس وجبد فراما كاع وتستنى، ومن بعد تزيد الديماري وتبين بليك مواطن صالح. علاش درت هذا الشيء هذايا؟ لانك انت انسان راك تعلم بتلك الرقابه الموجوده، او ان كاين كاميرا او رادار او غير ذلك. هذوما ادوات الرقابه، ادوات الرقابه. هذه الادوات نتاع الرقابه واش دير؟ تخلي الانسان يمتثل خوفا من العقوبه. احنا باش يخصنا دوك نسقموا تقوى الله تاعنا ونتادبوا ونتربوا ونتخلقوا وكذا، يخصنا درك واش نديروا؟ نجيبوا هذيك الرقابه هذيك نحضروها كاننا نشوفوها. قد ما تحضر رقابه الله وتتعلم من هو الله بانه يراك ويعلم ما في سرك، وسلكت هنا وقدرت تكذب وقدرت تزور، بصح عند الله ما تسلك، والله عز وجل عليم بك ويعلم بسرك ونجواك ويعلم بكل خفاياك. بهذه الحاله انت واش راح دير؟ تولي مباشره تعود تخاف الله. قال انا ما على بالي نقدر نكذب وعندي ما طريق ونعرف كيفاش نطرا فيكي، قادر نجوزها لك من جهه من هيك، بصح عندي ربي نخاف منه. كما دار كعب بن مالك في الثلاثه الذين خلفوا. كعب بن مالك واش قال؟ قال ولقد اوتيت جدلا. قال انا عندي لسان قادر الرسول عليه الصلاه والسلام نفوتوا نضربوا بزوج كلمات ثلاثه يجي، ما كاينش مشكله سهله، نقدر نرديه ويعيش معايا ويصاحبي، والرسول عليه الصلاه والسلام معايا عادي يولي، ما كاينش مشكله كاع. قال لك ولكني قلت ان ارضيت رسول الله وسخط علي الله كيف اكون حالي؟ كيف يكون حالي؟ ناس عايشه مع ربي سبحانه وتعالى. قال انا دوك نرضي رسول الله صلى الله عليه وسلم، معايا في الدنيا بشر كيما انايا، نقدر نفوتها له ودير لاشان. اكثر من 70 واحد دايرين لاشان باش يحوسوا كيفاش يبروا الغياب تاعهم من الغزوه، هو معاهم. الحق هذاك الخوف من الله، قالوا شوف انا ما عندي شغل، ما عندي حتى حاجه، انا يا عجزت هذا ما كان، انا يا نقول لك الصراحه، وخلي دوك اسخط عليا ولا سبني ولا دير واش حبيت، المهم عند ربي ما نكذبش. ولهذا ربي عز وجل توج لهم ودير لهم آية خاصة، وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أباك شكون الصادقين هذوما؟ هو كعب بن مالك وصاحبيه كانوا صادقين. هكذا الإنسان، على هذا الإنسان صدق. الصدق سببه مراقبة الله، وتقوى الله سببها مراقبة الله، والأخلاق والآداب سببها مراقبة الله. ولهذا الله عز وجل النبي عليه الصلاة والسلام عندما سئل عن أي شيء أعظم من أجل إصلاح الإيمان نتاع الإنسان، وش قال؟ أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، إذا ما قدرتش تلحق المستوى هذاك فاعلم أنه يراك. هذا ما كان. روح أنت قول يا ربي ماهوش يشوف، ماهوش عالم بنا، ما على بالوش راه نقولوا كامل، ماهوش يفهم فينا، نهضروا له بواحد الشرات ما يتحلبناش. تقدر ديرها أنت شهادة، تقدر تعتقدها. كل الناس يعلمون أن الله يعلم سرهم ونجواهم. لهذا قال أولم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم. الله عليم بالهمزة واللمزة والسر والنجوى، وكل كلمة تقال هنا وهناك الله عليم بها. لما انت يا همزة ويل لكل همزة لمزة، حتى ولو احنا ما نغتابوش، احنا ما شاء الله في الجماعة ظراف متربيين ولاد فاميليا كذا، وبعد يجي فلان يفهمني كذا منا ويشرلوا على فلان شره خفيفه، هو فما فهمتها وخلاص. شغل غيبه ماشي بالعاني، شغل حاجه ملاوط قام، شغل ضربه ملاوط قام. هذه شغل انا وانت تتفهمني ومتربيين كيف كيف، شريت لك على فلان، جماعه كاع ما فهمتش، واحد ما فهم. ربي قال ويل لكل همزه لمزه، يعلمها الله، يعلمها الله ويكتبها لك باللي انت يا لمزت فلان فلان ودرت شره على فلان. لهذا يجب علينا أن نراقب الله تبارك وتعالى في كل حركة، وحتى في تفكيرنا الداخل، في تفكيرنا. إن يعلم الله في قلوبكم خيرا عليم بذات الصدور، يعلم خائنة الأعين. عبك واحد الآيات في الرقابة عجيبة جدا، عجيبة جدا الآيات الرقابة. يعني لما تسمع ربي عز وجل يقول لك كل حالة تكلم عليها، فصلها تفصيلا. يعني يحب يقول لك رد بالك شو تلعبها مارك، زعما تقصر مع صاحبك ودرت روحك هكذا منا، وهذيك شغل ودرت دورت عينك، وهذيك بنت الناس هي جازة رميت عينك ودرت روحك ليه ما شافكش صاحبك. يعلم خائنة العيون. خائنة العيون هذيك العين اللي تتربى هكذاك شغل ماشي بالعاني، هذيك هي شغل درت روحك تشوف في حاجة وانت تشوف في هذيك الحاجة، هذيك الخائنة هذيك شغل خانتك انت وخانتك.
انت وش هو الوقت ما فقتش روحك. ربي عز وجل يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والعلماء يقولوا هذه الكلمة يعلم، اللي هي في سورة غافر، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، قالوا هذه من أعلى أوصاف الرقابة عند الله. سيدي اخلعني يا سيدي يا لطيف، هاك لطيف لطيف، غير ما يقولناش خصنا المصروف برك. المهم أن الإنسان لازم يكون عنده شيء في نفسه حتى يستطيع أن يحمل نفسه على رقابة الله عز وجل، هو أن تتعرف على الله. ولهذا إحنا لما تكلمنا عن الإيمان قلنا اللي ما عرف ربي ما دار والو في حياته، اللي ما عرفش الله معرفة مليحة والله ما دار حاجة في حياته وما يقدرش يتقدم، ويولي الإنسان هذا عبادتك تولي جوفاء ما فيها حتى طعم، ما تعرفش ربي سبحانه وتعالى. أن تعبد الله كأنك تراه. أو واش متى تراه؟ كش واحد فينا يقدر يشوف ربي؟ حتى الرسول عليه الصلاة والسلام لم يرى ربه في الدنيا، قال لن تراني لموسى عليه السلام. واحد فينا ما يقدر يشوف ربي، واحد ما يقدرش تشوفه، بصح علاش قالنا كأنك تراه؟ كأنك تراه من قوة اللي قريت عليه وتعلمت وقريت الأسماء تاعو الحسنى والصفات العلى، وشفت القرآن تاعو وعشت مع الدروس وشفت النعم تاعو أمامي، وشفت كيفاش ابتلى فلان وعافى فلان ورفد فلان وطيح فلان وآتى الملك لمن يشاء ونزع الملك ممن يشاء. أفعل الله. كاين واحد ويخدم هنا في الدنيا هذه، كاين واحد راه يطيح في هذا ويرفد في هذا، يمرض في هذا ويقتل في هذا ويحيي في هذا، هذا معز بمفقوده وهذا مهنأ بمولوده، كل واحد فرحان واحد غضبان، أضحك وأبكى وأغنى وأقنى، كلش كان هذيك الحركة نتاعو وليت نعرفه كأنني أراه. شغل من قوة اللي تعلمت في الدنيا هذه وعرفتني بربي وليت كأنني أرى الله، حكمت مكاني وعرفت طريقي وليت نعرف كيفاش نعبد الله. ماشي تجي لينا وتقولنا الدنيا أنا ضربتني بالكف والدنيا أنا علمتني والدنيا أنا واش تعلمت أنا واش خدعوني واش كذا. صح ورينا واش استفدت يا مسيو فلان يلي تعرف والدنيا خدعاتك ودارت لك، على بالنا بلي خدعوك الناس، سلفتوا ما ردولكش دراهم، على بالنا بلي درت الامان وخدعوك، على بالنا بلي كنت صادق وكذبوا عليك، على بالنا بلي انت مديت وما مدولكش، على بالنا بلي انت كنت في وقت الضيق وكي تجي تحوس على الناس ما كنتش معاهم في وقت الضيق. كم من انسان مرت عليه هذه الامور. هذه الامور واش تعلمك؟ هذه الامور واش تعلمك؟ تعرف على الله، تعرفك القرب من الله، تعلمك انك تزيد الخير اكثر. بس انت تقولنا لا انا كي وليت هكذا وليت مسج السلف، الرحمه ما كاش، انا وليت ما كاش، ما نديرش الامان في حتى واحد، انا ما نديرش هذه، ما نديرش الخير، ما نرفدش ستوب، ما نسلفش دراهم، ما نزيدش نشهد في المحكمه، شهدت خطره جراوني، ما نزيدش كذا، ما نزيدش كذا، ما نزيدش نوقف انا مع الضيق، انا حدي حد روحي. هنا ما تعلمتش، هنا وليت تذيب كما هما. انت راك خلاص تعلمت باش تولي شراني، اغلقت كاع بيبان الخير على نفسك. النبي عليه الصلاه والسلام قال له يا رسول الله يا رسول الله، قال له راهم الناس الان دوكا شوف مليح، قال له ان لي رحما، العائله الضربه من العائله ماشي توجع اكثر. قال له عندي رحم، ان لي رحما اصلهم، نروح نوصلهم نزورهم ويقطعونني، وامنحهم نعطينهم ويمنعونني ما يعطونيش، كي نسحق انا ما يعطونيش، نهار طيح بيا واحد ما يشوف فيا. قال له الرسول عليه الصلاه والسلام، قالوا افاقطعهم؟ قالوا واش المعامله بالمثل؟ ياك ماشي انا بديتها الاول. قالوا النبي عليه الصلاه والسلام كانما تسف في وجوههم المل. قالوا كيما تحكم المله كيما نقولوا حنا تاع الصحراء هذيك، تحكم الرماد هذاك درتو انت غلبت. قال له انت غلبت. قالوا شغل الناس ضربتهم بالرماد في وجوههم. قال له انت راك غالب يا راجل، كمل كيما راك انت غلبت. لما يشعر الانسان انه اذا كان يتيما وقهر من عند واحد اللي رباه، ولا قهر من عند المجتمع وخرج هو رحيم، انت غلبت. ما تقولناش انا خرجت قاسي لان لقيت القساوه. النبي عليه كان يتيم ولا ماكش يتيم؟ خرج ارحم الناس. اليتم وحرمانك من الرحمه ما يخليكش تكون انت قاسي، ولما حرموك الناس ما يخليكش تكون تتمنع، بالعكس قول انا ندير الخير لاني ذقت المراره تاع الانسان لما يمنع، وانا نرحم لانني ذقت المراره تاع الانسان لما يقسى عليه، وانا نوصل الناس لاني ذقت المراره تاع القطيعه
لما تذوق المرار الأصل أنك ما تمنحهاش من عند الناس لما تمنع أنت منها. وهذا المفهوم الخاطئ الذي يجعل الناس أن يتحولوا إلى وحوش نتيجة التجربة التي عانوا منها في الحياة. الناس الذين يقومون بإيذائك في الحياة، القساوة، نوائب الدهر، ومصائب العصر التي تمر بها أنت في حياتك اليومية، الأصل أنك تأخذ منها مدرسة لتتعرف على الله، لتتقوى أن تكون محسنا أكثر وأكثر، ماشي باش تولي أنت مشرار. لما نقول لك واش بيك وليت هكذا قاسي، قول أنا خلاص أنا رحمت ويا حسرة خلاص غلقت هذيك خلاص دوك نولي إنسان آخر. لم تنجح، لم تنجح. تجربة تاعك اللي فوتها وعانيت خرجتك متوحش، وربما يكون طريق جهنم، الله يعافينا ويعافيك. بالعكس الإنسان لما يعاني لازم عليه أنه يكون يتعرف على الله، مش يقول أن الدنيا علمتني وعلمتني. الدنيا كل ما تجي علمتك الخير ولا الشر كله تعريف بالله، لأنها نوائب الله هي اللي جات من عنده، لأن الأمور لحكمة من الله لا تسرى. الحكمة ماكش شايفها أنت ولا أنا، ولكن الله هو اللي يعلم الحكمة هذه. لما تتعرف على الله من خلال هذه الأحداث التي تقع لك في حياتك، تتعرف على الله من أسمائه الحسنى وصفاته العلى، تتعرف على الله من هذه الدروس اللي تسمعها، تتعرف على الله من القرآن اللي تقراه، تتعرف على الله من العبادة اللي تتعبد على الله فيها، تتعرف على الله بالدعاء، تتعرف على الله بالقدوة. الرسول عليه الصلاة والسلام هو اللي يعلمك كيفاش تتعرف على الله، كيفاش تعامل الأنبياء مع الله. لما تتعرف على الله من التاريخ الذي ذكره لك القرآن، كيف أن الله أهلك الظالمين ونصر الأنبياء والصالحين، كيف أن الله عز وجل فك الكرب، كيف أن الله رزق بغير حساب، كيف أن الله فعل وفعل وفعل، تولي تتحب الله. قلنا أنا ربي أنت ماكش تشوف فيها، أنا نشوف فيها. أنت ماكش تشوف جسد، ماكش تشوف صورة معينة، ولكن من كثرة التعريف بالله عز وجل، ومن كثرة التجربة والمعرفة بالله، وليت أنت كأنك ترى الله. تتبدل من بعدها، تتبدل السجدة تاعك مع تاعنا، وتتبدل الركعة تاعك مع تاعنا، وتبدل الدعاء تاعك مع تاعنا، والذكر تاعك مع تاعنا، وقلبك مع قلبنا. تولي انت في حاجه اخرى، تولي احنا ساجدين هكذاك طالعين هابطين، وانت عايش مع ربي حياه اخرى. ولهذا قال الله عز وجل ان الله خبير بما تعملون. خبير، له الخبره الكامله بالشيء. والفرق ما بين خبير وعليم فروق كثيره، من اهمها واظهرها وشن هي؟ ان العليم يعلم بوقوع الشيء وحقيقته، وأما الخبير فإنه يعلم الشيء ومآله، يعني يعلم الحادثة هذيك اللي توقع، وزيد على ذلك يعلم هذيك الحادثة وش راح يصير عليها نتائج وأبعاد كامل يعلمها ربي سبحانه وتعالى. يعني اتصور أن هذه هي صفة الله تبارك وتعالى. إذن ما كلاش وين تهرب، ما عندكش وين تهرب. ولهذا وش تدير؟ تعاود تحكم الطريق وتتقي الله، وهذا الذي أقوى سبب يخليك تتقي الله تبارك وتعالى. ثم قال الله تبارك وتعالى لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. شوف هنا لأن كاين من تلبيسات إبليس التي يجب علينا أن نتعلمها في هذا العصر بالذات، عصر الغفلة، عصر كثرة الغافلين وكثرة الشياطين وأتباع الشياطين. هذا العصر هذا الإنسان موش يشوف المآلات، موش يشوف النتائج. ربي موش يخلص في العصاة موش يخلص فيهم ربي. راك تشوف في نفسك انت تخاف ربي وتصلي وتتقي الله، وفلان قدامك معاك يخدم معاك كافر بالله أو عاصي بربي أو فاسق، وتلقى هذاك الكافر هذاك ولا الفاسق ولا إنسان اللي يراه معاك اللي ما على بالوش بربي أصلا، لا يصلي ولا يذكر الله ولا أي شيء، وتلقاه عايش ويلبس ولاباس وماكل وشارب، وبالك تمرض انت وما يمرضش هو، وبالك تضرب طلة في العائلة تاعك تلقى ابتلاءات كثيرة، وتلقاه هو لاباس عليه، وتقول كيفه رانا كيف هاو كيفه. الأصل هو ربي يزير عليه وأنا راني معاه، ربي يعني كل يوم معاه، أنا يفتح عليا، أنا ما يعطينيش الأمراض يمدهم له ليه، ينزلها في راسه هو، على أنا هو اللي يسب في ربي أنا. وكم من حاجة هذه تأتيك من تلبيس إبليس، يقول لك شوف هالناس عايشة لاباس عليها، تاكل تشرب تضحك، وانت راك الآن تجي تبكي وتقرأ قرآن وكذا. وش دارها لك يا سيدي؟
علاه؟ روح تحب الصلاة تبقى الأمور تمشي عادي. وجربوها الناس، كانت الناس تسجد وتصلي وكي يحبس الصلاة نورمال قاعد ياكل ويشرب لاباس عليه، وقعد بالك يزيد ربي يعطي له الخير أكثر. هذا الشيء هذا يخلي الإنسان أحيانا يفكر بأن الطاعة تاعو ولا المعصية كيف. هذا الشيء وقتاش يصرى لك نهار تولي نتايا ابن الدنيا. كي تولي ابن الدنيا راح تولي تفكر هكذا، وتولي تقول علاش انا واش دارها لنا، نروح نعيشوا حياتنا. بصح لما تولي انت ابن الاخره، ربي قال لك استنى تشوف، لو وليت ابن الاخره راح نقول لك لا يستوي اصحاب النار واصحاب الجنه. كي ذكر ربي الجنه والنار هنا واش معناتها؟ ذكر المآلات. النتيجه قال لك انت كي تتقي الله وتخاف ربي، وعلى بالنا باللي كي تخاف ربي راح تسمح في شحال من حاجه، وشحال من حاجه قلبك متعلق بها وراح تضحي بها، وربما راح تعاني، وربما راح تلقى مضايقات، وربما راح تلقى ضيق في العيش بسبب انك انسان تخاف الله، وربما راح تعرض نفسك للخطر في بعض الاحيان لما تكون انسان تخاف الله، وما راحش ترقد كما تحب، وما راحش تاكل كما تحب، وما راحش تطلق الحبال كما حبيت، لانك تتقي الله. ارقاد وربي يقول لك حبس ارقاد، الصلاة خير من النوم. هذا هو الحلات، ما رقدتش بكري، الصلاة خير من النوم. تولي حدود، تولي هذه النفس البشرية مقيدة، على بالنا بك تعاني. هذه المعاناة التي يعانيها الإنسان الذي يتقي الله تبارك وتعالى، ربي دار لها مقابل هي الجنة، وقال لك لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. طريقك ماشي طريقهم يا رجل، طريق أهل الكفر وأهل النار ماشي كيف. أهل الكفر والنار دوكا بداو عايشين حياتهم، عايشين كلوا واشربوا كي واش حبيت. يوم القيامة كاين النار جهنم، وانت عندك يوم القيامة عندك جنة تبدا تسمى ما تخلصش الجنة، ما عندهاش ما لا نهاية. ولهذا ربي سبحانه وتعالى قال لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون، لأن الجنة طريقها تقوى الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وهذا هو الحساب تاعها. لما تعلم انت انك طريقك في الجنه خلاص. انا نعطيك حاجه، كم من انسان درك هاي نطلقوا روحتينا، اطلق روحك دير واش حبيت، والله دير واش حبيت. شوف الان الدخول في الالحاد اليوم الذي هو ظاهره من الظواهر، الحاد الموجود الان. هذا الالحاد هذا سببه ماذا؟ سببه ان الانسان يشعر بكبت بسبب الدين. يقول لك بلي الدين هذا راهو مقيدني، فيريد أن يخرج من تلك القيود الدينية اللي هي الحلال والحرام، القيود الشرعية، إلى حياة كلها مباحة إباحية، يفعل ما يشاء. فيصير هذا الإنسان يتحول من عبد لله إلى عبد للشهوة، ويعاود يولي ومن بعد يولي عبد تاع الشهوة عادي. وهذا هو الدعوة الآن إلى هذا الأمر هذا. لقات بعض الناس يتقبلوا الأمر هذا. لماذا؟ لأنهم يقول لك أنا كي نولي ملحد معناتها ما تقوليش حلال والحرام، يدير واش يحب، يدير واش يحب، يبدل الجسم تاعو، يبدل يرجع روحه امرأة عادي، خلاص ما عندوش قيود، يولي بدون قيود. هو في حقيقة الأمر هذا الإنسان هذايا راح يتحول من عبد لله إلى عبد للهوى. يولي الهوى تاعو هو يأمره، يقولوا دير، ولي راجل ولي امرأة، ودير هذه، بدل، اعمل هكذا. حتى قال الرسول صلى الله عليه وسلم، حتى قال ربي عز وجل والشيطان وهو يعدهم، قال يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. كيف علاه يعدهم الشيطان؟ قال ولا آمرنهم فلا يغيرن خلق الله، قال ولا آمرنهم فلا يبتكن آذان الأنعام، ولا آمرنهم فلا يغيرن خلق الله. ولذلك الشيطان أطلق العنان لنفسك، أزني، أفسق، كل واشرب كما حبيت، ما تسمع لهمش، هذو حلال وحرام، راح يقيدوا لك الحريه تاعك. ومن بعد ما حش يحبس معك هنا، راح تولي عبد للشيطان. راح يقول لك اسمع، ما جربتهاش تولي كلب؟ ما جربتش روحك تولي قرد؟ ما جربتش روحك يا بسم الله. هذا نشوفوا فيهم درك الان، ولو قرود ولو كلاب قطط، الان ولو العبد يرجع روحه كلب. ما شفت وين لحقنا؟ يقطع واحد ودنه، واحد يقطع نيفه، واحد كذا، يعني الوشم هذاك اللي الشيء المقزز ما تقدرش تشوفه، ما تقدرش تقبله. الفطره راحت، شو ماشي شهوه، ما كاش شهوه دركا خلاص، ولا طاعه للشيطان، نسال الله السلامه والعافيه. وحنا في بلاد الشهداء على مقربه ايام من اول نوفمبر، وين
في مقام الشهيد الذي هو رمز تاع الشهداء، تاع الناس اللي ماتوا. وكان يجا عليه لابوينت حاضر، وجاو الناس حسيبه بن بوعلي، وجاو العربي بن مهيدي، وجابوا عمامه والامير عبد القادر، وجاو الناس الشهداء رحمه الله، وجاو العلماء الكبار، جمعيه علماء المسلمين وبن باديس والبشير الابراهيمي، وجاو حضروا وشافونا السمانه اللي فاتت. اولادنا في بلادنا المسلمه في مقام الشهيد الذي هو رمز على الوفاء للشهداء. ونلقاو الناس في رياض الفتح دير طقوس تاع عباد الشياطين بهذاك الترخيص وبهذاك التبجح، وهم رافعين راسهم في بلادنا. هذا امر خطير في بلادنا راه يوقع فيها، امر خطير. هذا امر ينبئ بخطوره قادمه على بلادنا. لو كان الناس ما يتحركوش الامر كما هذايا، لو كان الناس ما يحبسوش حاجه كما هذه، احنا رانا في خطر. باش لو بناتنا ولادنا يديروا رقصات الشياطين هذه اللي مرت علينا عندها 4 أيام ولا 5، هذا امر محزن جدا جدا. على ايام من بعد نوقفوا تما في مقام شهيد ونقولوا الوفاء لشهدائنا الابرار. رانا في اكتوبر على اياماتك اول نوفمبر، وش من وفاء؟ ما دام هذوك الناس جاوا تما ورفدوا لنا الصليب، واحد لابس كابويا في راسه، واحد لابس باذنجال، واحد لابس، كل واحد واش داير، مغيرين خلق الله تبارك وتعالى. والشيء الذي يحزنك تلك التغطيه الاعلاميه التي تمدد هذه الثقافه وتسمع اللي ما سمعش. هذيك التغطيه الاعلاميه الحياديه ما شاء الله عليها، حياد من دون اي تعليق. ولو كان جات امر تاع الدين وكان شفنا التعليقات وشفنا الصور التي تشوه الدين باش نبينوا بلي الناس بلي هاو شوفوا تاع الدين كيفاش دايرين. وهذا هو الحرب تاع الداخليه في بلادنا اللي راهي صايره. افكار متناثره ومتناحره في بلاد المسلمين، نسال الله السلامه والعافيه. وهذا الامر احنا نبرأ الى الله منه، نبرأ الى الله من هذه الافعال، لانها افعال ستأخذ بنا الى الانحلال الاخلاقي الذي لا يرضاه الله ولا ترضاه الفطره، نسال الله السلامه والعافيه. ولهذا شوفوا ربي سبحانه وتعالى لما امر الناس ان يتقوا الله، ولما امر الناس ان يتعلموا كيف يتقوا الله، وهو ان يتعلموا من هو الله قبل. لانه كيفاش تخاف منه وكيفاش تتقي الله وانت ما تعرفوش؟ ارشدنا الله عز وجل كيف نتعرف على الله. من بين الامور التي نتعرف بها على الله هي القران الكريم. القران مش قرا بركه، القران عنده مفاتيح، القران عنده اشياء تدخل بها وانت تعيش مع ربي سبحانه وتعالى. ولهذا قراءه القران الكريم تحتاج الى حضور قلب، تحتاج الى تمعن وتدبر في الايات. ولهذا قال الله عز وجل: لو انزلنا، ثم قال: لا يستوي اصحاب النار واصحاب الجنه، اصحاب الجنه هم الفائزون. شوفوا الان احنا لازم نفهموا، ربي عز وجل قال: ام حسب الذين اجترحوا السيئات ان نجعلهم كالذين امنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم. ابدا ابدا، ساء ما يحكمون. ربي قال لك: وما يستوي الاعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور. انت راك تشوفهم كيف ياكلوا ويشربوا كامل، اللي يصلي واللي ما يصلي، شو انت تشوف فيها هكذايا؟ عند الله لا، عند ربي سبحانه وتعالى لا. عند الله عز وجل: الذي اعرض عن ذكر الله فان له معيشه ضنكا، والمؤمن ومن يعمل من الصالحات من ذكر او انثى فلنحيينه وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه. اما الذين سعدوا ففي الجنه، واما الذين شقوا ففي النار. لازم تفهم بان هذاك الانسان عنده بركه في حياته، وباركنا له فيها، وباركنا له في زوجه، وهذه الذريه مباركه. هذه البركه بورك لهما في بيعهما. كاين حاجه مع الرزق هي البركه، هي اللي تخليك تعيش حياه سعيده. اللي شفر عند ربي ما يسوى والو، اللي شفر هذوك الارقام والو. الرسول عليه الصلاه والسلام كيتكلم على التجاره ما تكلمش على الحلال والحرام برك. وهذا الفقه تاعنا اللي لازم نعلموه للناس، ما نتعلموهمش غير حلال وحرام. الرسول عليه الصلاه والسلام قال: اذا التقى البائع والشاري، البائعان اذا التقى البائعان فصدقا، فبرا وصدقا، يعني وش معناتها برا وصدقا؟ نصارحك، قال الموتور معاود، قال فيها صبيغه، قال هذه تاع البارح، تاع اليوم، انا نصارحك، قال تدي ما تديش رزق على ربي سبحانه وتعالى. وانت تصارحني، قال يا ودي ملا انا تاني صارحك، الشيء اللي حنتبادلوا فيه انا تاني هذه اللي حنمدها لك، هاوش فيها العيوب، هاوش فيها.
قال فإن برا وصدقا، كانوا عند كلمتهم وكانوا صادقين، بورك لهما في بيعهما. حب يقول لك باللي ماشي غير تدي الدراهم برك، تديهم حلال وزيد لازم تكون فيهم بركه باش تعيش حياه مليحه. لهذا المؤمن عنده حياته فيها بركه. واما الانسان الذي ياخذ الدينار والدرهم، هذا راح يولي عبد للدينار والدرهم، هات برك، هذا ما يهمش واش خدا واش ما خداش. فان عند الله لا تسوى شيئا هذه الارقام. نكمل بعد الاذان ان شاء الله. قال الله تبارك وتعالى: لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. قبل أن ننتقل إلى هذه، كاين كلمة قالها الله تبارك وتعالى: أصحاب الجنة هم الفائزون. الله يجعلنا وإياكم منهم. شوف هذه أصحاب الجنة هم الفائزون، لو كان يحطها الإنسان عنوان في حياته راح يصبر على كل لأواء وبلاء، راح يصبر على الأمراض والداء، راح يصبر على كل الأذى تاع الناس، راح يصبر على الأعداء، راح يصبر على كل شيء في الحياة. أصحاب الجنة هم الفائزون. العبرة بالنهاية والتتويج، العبرة بالنهاية والتتويج. العبرة ليس بما نحن عليه الآن، وإنما العبرة بما سيكون عليه المآل يوم القيامة. الله عز وجل قال لنا: كل نفس ذائقة الموت. يدخل فيها الكافر والمسلم، ويدخل فيها ماذا؟ الجن والإنس، ويدخل فيها البهائم كلها. كل نفس ذائقة الموت. خلاص اعتقدنا الاعتقاد هذا. هذا الاعتقاد هذا وحده ما يكفيناش، ما يكفيناش. حتى الكافر على باله باللي راح يموت، لأنه عنده ولاده ماتوا له، وعنده باباه مات، ما يقدرش يقول لك ما كاش الموت. إذا أنت الآن البطولة تاعك الحقيقية أنك تؤمن بما يكون بعد الموت، ماشي أنك تؤمن بالموت. كي تجوز دوكا على المقبرة تقول لي هاك شو قاعدنا رايحين ليها، ما يكفينيش أنا هذا الكلام هذا. اللي يكفيني أنني أنا في الحياة عند ربي وش راح نلقى. ولهذا ربي عز وجل قال: كل نفس ذائقة الموت. ماشي هنا الخلعة، الخلعة باك وين؟ وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. لأن احنا ما حش نموتوا، احنا ما نموتوش، احنا أرواحنا تنتقل برك. هذا الموت. الموت وش هي؟ خروج الروح من الجسد. الروح تبقى كما راهي، الروح لن تموت، رايحة تبقى أبد الآبدين الروح. ولذلك الآن أنت لما تقول الميت لا احنا كي ندخلوا المقبرة واش نقول؟ أنتم السابقون ونحن اللاحقون. ما راح برك سبق ودا راح دوك نجو احنا. هذا ما كان، يعني عبارة عن نقلة انتقال من الحياة هذه. شو راح نديروا ترانزيت هنايا وعاد نروحوا نكملوا بعد حياتنا اللي حنكملوها الهضره يتم هنا. ما حبس لي هنايا عند الهضره هنا. هذه الحياة اللي حنروحوا ليها احنا الهضره تما. قال لذلك قال الله عز وجل: وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. يعني كل نفس ذائقة الموت صندوق، وإنما توفون أجوركم أعمال.
لذلك واش نقولوا حنايا؟ والقبر صندوق العمل. ولهذا الآن الأعمال تاعك هي الآن توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. أنا هضر معايا هنا، هضر معايا منا. الموت ما تهضرليش عليها، ما تهضرليش عليها. تبكي عليا ونبكي عليك ويبكوا علينا أولادنا ونبكوا عليهم، ما تهضرليش عليها. أي فراق بشري. أهضر لي على بعد الموت، أهضر لي باللي احنا بعد الموت واش كاين الحكاية، على واش راح يسألنا، كيفاش امور الناس، اعراض الناس، الظلم تاع الناس، المعاصي، الفسق، الفجور، الشيء اللي رانا نقولوه بلساننا وبعيوننا، الشيء اللي نديروا فيه. هذا الشيء كامل يعني الخلعه راهي هنا، الهضره راهي تما. وانما توفون اجوركم. واش درنا؟ كاش ما قبل منا، كاش ما واش انا دايرين حاجه ناسينها، كاش عفسه تخرج لنا من الزرب يوم القيامه نحصلوا بها، وبدا لهم ما لم يكونوا يحتسبون. كاش حاجه درناها ونسينا كاع ما استغفرناش منها. الخوف هنا. وإنما الموت قاضيها، روح انت حبسها الموت. هذه الهضره اللي حاجه اللي قادر تخدم فيها انت ونخدم فيها انا، هي وانما توفون اجوركم. اي بسم الله، حاجه اللي تقدر ديرها. اما الموت خلاص جايه وما تعطيكش انذار كاع. ولهذا الله عز وجل قال اصحاب الجنه هم الفائزون، فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز. ذلك هو الفوز المبين، ذلك هو الفوز العظيم. قال لنا الله عز وجل هو الفوز، اخدم على هذا. ولما يكون عندك هذا هو الهدف، ولذلك احرص على ما ينفعك. نربيو في ولادنا، نربيو في انفسنا، نربيو في ازواجنا، نربيو في المجتمع اننا عندنا فوز عظيم لازم نخدموا على جاله. كي نديروا عباك الفوز هذا تولي انت الفوق ما خلاص واحد هضر عليك وهذه بعيد بعيد، عندك مستوى عالي انت. شو عباك تقول لي لا هي عندي مشروع كبير تنقعد ندور ليك، تولي ما تسمعش للناس. ولو أن كل كلب عوى ألقمته حجرا لكان كل حجر بدينار. أو لو كان كل كلب أعزكم الله، كل كلب ينبح ترفد له حجرة وتيري عليه، يولي الحجر بدينار، يولي الحجر يغلى كذهب. ولذلك الآن حنايا رانا تمشي في حياتك ودير باللي ها والهدف تاعنا الآن، وتمشي ضروك هضروا فيك نحاولك دار لك دا، توقف تكمل. أنا المهم نلحق أنا نلحق لهذيك الحالة. ولهذا أي إنسان القاعدة الحياة في الحياة، أي إنسان دار قاعدة يطيح وينوض على جلها، دار هدف تولي عنده قاعدة أنه مهما طاح يعاود ينوض يروح على جلها. وإحنا عندنا القاعدة تاعنا أننا نطيح ونوض من أجل الهدف الأسمى وهو الفوز المبين، نسأل الله أن نكون من أهله. ولهذا قال الله عز وجل أصحاب الجنة هم الفائزون. ما تقولش في نفسك في الدنيا أنا عايشين كيف يأكلوا ويشربوا، المهم لهم الدنيا ولنا الآخرة. وزيد بزيادة أن الله عز وجل حتى الدنيا بركتك في الدنيا وانشراح الصدر تاعك وصلتك بالله تبارك وتعالى ونفسيتك وسعادتك في الدنيا، الحياة الطيبة اللي أعطاها لك الله في الدنيا، دير في بالك حتى ولو استويت في الأرقام مع الإنسان هذاك، حتى ولو لبستوا كيف وعشتوا في حومة واحدة، والله ما يعيش كيما أنت، غير هو صدره ضيق وأنت صدرك منشرح وأنت عندك البركة هو ما عندوش البركة. وإحنا ما نتمناوش للناس هذا الشيء، نتمناو كامل الناس يرضى عليها ربي وتولي في طريق المستقيم. بصح دير بالك باللي ماناش كيف حتى ولو كنت في الصورة ماناش كيف الماديا وماشي ماديا ماشي كيف ونسأل الله الهداية للجميع. قال الله تبارك وتعالى لو أنزلنا هذا القرآن الذي هو كلام الله تبارك وتعالى على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، لما في هذا القرآن من ثقل، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. ثقيل هذا كلام الله عز وجل، كلام الله تبارك وتعالى، كلام الله يا إخواني الكرام الذي عشنا وشفنا، والصور والفيديوهات موجودة في اليوتيوب إلى يومنا هذا. عشنا وشفنا أن الناس ولا تجيب آلات الموسيقية وتغني بالقرآن. كلام الله الذي صار يستهزأ به، صار يقطع يهان، يستعملوه السحرة باش يتقربوا للشياطين، يغطسوه في بيوت الخلاء باش يتقرب للشيطان، يقضي عليه حاجته أعزكم الله باش يتقرب للشيطان باش يولي ساحر وغير أشياء كثيرة. كلام الله الذي يستهزأ به، كلام الله الذي صار نكت. شوف واش به، لكش واحد يعرف وش به يشوف. نسأل الله يشفيه ويعافيه. تعرفوا
فإذا به كلام الله. معلش يا جماعة، خلوه واحد يرعاه. نسأل الله يشفيه ويعافيه. فإذا كلام الله تبارك وتعالى إخوان، ريح يا جماعة، ريح الله يجازيكم. معلش باش نكملوا الدرس تاعنا، وهو خليهم يقوموا به جماعة، ماشي مشكل إن شاء الله. فقلنا أن كلام الله تبارك وتعالى هذا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. هذا توجيه لمن؟ لقلوب البشر. قلوب البشر يا إخواني الكرام، قلوب البشر التي اليوم إذا سمعت كلام الله عز وجل وكأنه الموش عليه كامل، وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم. كلام الله تبارك وتعالى الذي قال فيه لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. يعني كاين إشارة في الكلام هذا. وش هي؟ أو يهضر علينا حنا نسمعوا باللي جبل اللي يكون ينزل عليه ربي القرآن يولي، أو يقولنا وانتم قلوبكم وش بالنسبة لهذا الجبل وش هي؟ يا ترى هذا الجبل الذي هو صخرة صماء يابسة، ربي يكون ينزل عليها القرآن وش يصير لها؟ تتصدع، يتفتت. وحنا قلوبنا نسأل الله السلامة والعافية. الإنسان الآن يشتكي من قساوة قلبه التي هي صارت أقسى من الحجارة. ولذلك العلماء وش يقولوا؟ وابن القيم قال كلاما جميلا وهو يقول في تفسير قول الله تبارك وتعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد. لونسيانتي في الالتزام. فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم. والله العظيم الإنسان من طول صلاته ويجي المسجد وكذا ويطول هكذا، يجي ما شاء الله ويحس روحه مدين، عنده أونسيا قديم من وقت فلان وفلان وهو يصلي في الجامع، من وقت كذا كذا يدخل لك الشيطان تلبيس إبليس من هذا الطريق ويحسك باللي انت قديم، لست بحاجة إلى رواتب ولست بحاجة إلى حضور الدروس. هذه يحضروها الناس اللي تابوا غير كيما هكذا باش يقوي الإيمان تاعهم. ولست بحاجة إلى أن تمكث في المسجد بعد صلاة الصبح إلى شروق الشمس، ولست بحاجة إلى المرابطة في المسجد وقراءة القرآن، ولست بحاجة إلى هذيك يديروها الناس اللي جدد سخونين هكذا منها تابوا جدد. أما أنا خلاص أنا قديم، أنا الكعبة هذه 1000 مرة جست عليها، أنا أونسيان أعرف، عندي كذا خبرة، عندي كذا، أنا قديم في الجامع. يا حسرة الجامع هذا كان يهدر أنا قبله، ثم تحس روحك قديم. ومن بعد واش تولي دير؟ تولي تعتمد على الأقدمية تاعك وتولي تتقاعس في العبادة ويقسى قلبك، وهذا خطر كبير. ولهذا ابن القيم رحمه الله لما ذكر هذه الآية وش قال؟ قال: وما عاقب الله عباده بشيء من قساوة القلوب، نسأل الله السلامة والعافية. أو كاين عذاب تاع ربي رعدة، كاين عذاب تاع ربي زلزال، كاين عذاب ربي خسف من الأرض، كاين عذاب الله عز وجل مسخ، كاين عذاب الله الريح الصرصر، كاين عذاب الله القمل والضفادع، كاين عذاب الله كثير، الله يعافينا من عذابه. حنا نستناو فيهم، ما كاش زلزله ما ضربتش كذا منا، او غير الزلزله ضربت في قلبك، راك من داخلك العقوبه تخرج. وان يجعل بأسهم بينهم شديدا، قال ابن القيم رحمه الله. ما راناش فيها احنا، قسات قلوبنا وبأسنا بيننا شديد. يفرح الانسان عندما يرى اخاه سقط سقوطا حرا، يفرح الانسان لما يشوف الرسوب عند اخيه، يحزن الانسان وان تصبك حسنه تسؤهم. ولهذا أنا نقول لهم كي تتأمل في الآيات تلقى الإنسان اللي قلبه مريض، المشاعر تولي مشي تاعو، يولي مشاعره متعلقة بأحداث غيره، مصيبة. تولي أنت الحزن عليك حزين، وش صرا لك؟ ما صرا لي والو، أنا حزين عباك ما عبيش علاه. كي قالوا لي بلي فلان زاد عنده مزيود، ولا فلان شرى حاجة، ولا فلان دا شهادة معينة، ولا سمعت خبر مليح على أخوك حزنت. شوف مشاعرك ولا تتقلب على جال الناس. هذا هو المصيبة. قال ربي يحكي عليهم ربي الناس هذوما، قال وإن تصبك حسنة تسؤهم، يحزنوا، يولي وش بيكم كش ما صرا لكم؟ ما صرا لنا والو، بصح فلان فتح عليه ربي، على ذيك رانا ماناش ملاح. يلحق الإنسان لهذه الدرجة على بالكم. وحنا رانا فينا القلوب تاعنا لازم نطهروها من هذه الأمور هذه، رانا نشكر ربي من هذه القلوب تاعنا. وأحيانا للإنسان العكس،
الفرح لما تصيبك المصيبة ما يقدرش يخبيها، يبان على وجهه، يتلألأ وجهه بنشر الخبر. ما سمعتش فلان، ما سمعتش، قول والله ما سمعت. أرواح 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 وأرواح نتلاقاو، لازم شي تاع تليفون نقولها لك، لازم حاجة كبيرة تخلص لي قهوة على جالها. فلان عباك واش صرا له، هاي واش صرا، هاي صرا ضرب مع مرته وطلق، وعبالك ياك جاو نسابوا وضربوه وكذا، فلان عباك دار اكسيدون، فلان كذا داو الحبس، فلان لقاو عنده هذه، فلان، وتولي انت فرحان باخبار الناس. قلب مريض. قال عليه ربي عز وجل هكذا: وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. قلب مريض. بأسنا بيننا شديد، ما نحملوش بعضنا البعض، ما نحملوش بعضنا البعض، حتى في صفوف الصلاة ونحن نقف بين يدي الله. ضربنا حتى وإحنا في الجنائز، على قصتني وعلى قصتك، والميت قدامنا. يعني الشيء القلب ضاق. هذا عذاب، هذا عذاب لما تعيش في مجتمع تلقى روحك انت ما تتحملش، حتى في العائله الوحده ما كاش تحامل. وعذاب انك تفتح كلام الله ما كاش تجاوب القلب معه. عذاب لما تسمع امام يقرا والو ما تحرك والو قلبك، ما كاش كاع. واحيانا تجيك القساوه من واش تعسلوا في الغنه والمدود، واللي قدامك مسكين ما قرا ما والو يبكي، او يبكي ويقرا، سمع القران ويتفاعل معه ويبكي، راهو رايح مع القران وانت يا داير روحك عالم. هنا الغنه ما جابهاش حركتين، تسمى خلاص يروح لك الشيطان من هذا. تسمى دير في بالك باللي عقوبه، يكفينا عقوبه ان ربي قسى قلوبنا وجعل بأسنا بيننا شديدا، الله يرفع عنا هذه العقوبه. ولهذا ربي عز وجل من احسن ما يعطي الانسان القلب الخاشع. قلبا خاشعا كان يسأله محمد صلى الله عليه وسلم ويقول: اللهم إني أسألك قلبا ذاكرا، قلبا خاشعا. هذا كان يدعيه. وكان يقول: وأعوذ بك من قلب لا يخشع. وهذا هو القلب اللي يعطيه لك ربي، لأنه هو مدار الصلاح. إذا كان ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. ولهذا لازم تهيئ القلب نتاعك باش يقدر يستقبل كلام الله، وينفتح القلب نتاعك في تدبر آيات الله، وتولي بعدها تمشي إلى الهدف الأسمى وهو تقوى الله الذي نحن مطالبون به في بداية هذه الآية. قال الله تبارك وتعالى: لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس. ابن القيم عنده كتاب الأمثال، ابن عباس له كلام في هذا كذلك. هذا الكتاب تكلم فيه عن كل الأمثلة التي ذكرها الله عز وجل في القرآن الكريم، ومن أعظم الأمثلة التي صال وجال فيها وأبدع فيها هذا المثال الذي ذكره ابن القيم رحمه الله تبارك وتعالى. قال: وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. علاش؟ لأن احنا الجبل نعرفوه، جبل حاجة كبيرة، حاجة كبيرة، ونحرك انت الجبل، ولا روح نطح جبل انت يتكسر راسك ولا يتكسر الجبل. قال لك ربي هذاك الجبل اللي تشوف فيه قاوي وقاسح، هذاك الجبل هذاك كون نعطي له القرآن تاعي راهو يخشع. علاه انت ما خشعتش؟ شغل ما تستحيش، ما تعاودش تراجع نفسك. الأمثال فيها فكرة، فيها تدبر. يعني لما تشوف، وحنا نقول لكم حاجة، هذه الأمثال هذه ماهيش في القرآن برك، ربي يعطينا التمثيل في حياتنا اليومية، يوميا ربي يعطينا مآلات الناس الصالحين كيفاش نجاهم، والظالمين كيفاش خيبهم. يوميا ربي يعطينا الأمثال باش احنا نفهموا رواحنا، نتفكروا. على هذيك أنا نختم لك بواحد الكلمة: الذي رزقه الله عقلا ولبا وأعطاه الحكمة فمن أوتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وللإنسان حبس ماهوش يفكر ما راحش يمشي مع ربي سبحانه وتعالى. عقولنا لازم نخدموها في معرفة مآلنا، مصيرنا، محاسبة النفس، تفكر في مآلنا مع الله عز وجل، تفكر في أفعالنا، ويراجع. كلنا ذو خطأ، كلنا كامل كيما رانا، المتكلم والسامع. ما كاش إنسان ينجو من الخطأ، ما كاش إنسان ينجو من الزلة مرة ومرتين وثلاثة وعشرة ومليار مرة. ولكن المصيبة أنك لما راك تمشي وماكش تفكر، المصيبة أنك ما راكش تدرك أنك على خطأ. أما اللي يفكر راح يدرك أنه على خطأ، وراح يعاود يتراجع ويعاود يصحح المسار تاعو، وهذا هو الذي يوفقه الله. وهذا فيه رد على من يدعي أن القرآن الكريم ما يخاطبش العقل. بالعكس، ربي عز وجل يخاطب العقول، يريدك أن تعبده على قناعة،
يريدك أن تتفكر في مصيرك وفي مسيرك مع الله تبارك وتعالى. ونسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يرحمنا وأن يلين قلوبنا وأن يستر عيوبنا، والحمد لله رب العالمين. استووا، أقيموا صفوفكم، لا تختلفوا، سدوا الخلل، تراصوا ولا تختلفوا يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.